السلام عليكم. تخيل معايا في يوم من الأيام كان في طفل في حي شعبي ماسك كورة قديمة بيحلم إنه يبقى نجم في كأس العالم. بالنسبة له الكورة كانت مجرد لعبة شغف ومتعة، لكن في مكان تاني على بعد آلاف الكيلومترات كان في ناس لابسين بدل رسمية وقاعدين حوالين ترابيزة، والأرقام اللي قدامهم مش عدد أهداف، دي كانت مليارات الدولارات. في اللحظة دي كرة القدم بدأت تتحول من لعبة بيعشقها الناس إلى صناعة هدفها الأول والأخير هو الربح. النهاردة انتقال لاعب واحد ممكن يتعدى ميزانية دول. شركة واحدة ممكن تدفع مليارات علشان شعارها يظهر طول التسعين دقيقة، وكأن كأس العالم بقى أكبر مشروع تجاري رياضي على وجه الأرض. فالسؤال هنا، هل الفيفا لسه منظمة هدفها تطوير كرة القدم، ولا بقت شركة ضخمة بتبيع الكرة للعالم؟ القصة دي مش عن ماتشات ولا عن أهداف، القصة دي عن فلوس ونفوذ ومصالح خلت اللعبة الشعبية الأولى في العالم تبقى واحدة من أكبر الصناعات على كوكب الأرض. وللأسف دي بداية الفساد اللي وصل حتى للعبة لما كانت الفيفا مجرد حلم قبل أكتر من 100 سنة، وتحديدا سنة 1904. كرة القدم كانت بتنتشر بسرعة في أوروبا، لكن كل دولة كانت بتلعب بقوانينها تقريبا، وما كانش فيه جهة تجمع العالم كله تحت نظام واحد. هنا اتولدت فكرة إنشاء منظمة دولية يكون هدفها بسيط جدا، وهو تنظيم كرة القدم وبما يرضي الله يا جماعة، وتوحيد قوانينها وتقريب شعوبها، وكل ده من خلال الرياضة. ومن هنا تأسست الفيفا. في البداية ما كانش عندها نفوذ ولا مليارات ولا رعاة ولا الكلام اللي احنا بنسمع عنه النهاردة. كانت مجرد منظمة رياضية ميزانيتها محدودة، واعتمادها الأساسي على تعاون الاتحادات الوطنية. حتى أول بطولة في كأس العالم سنة 1930 كانت أقرب لمغامرة منها مشروع اقتصادي. عدد المنتخبات كان قليل جدا، والسفر كان مرهق، والأرباح قد تكون معدومة. وقتها محدش كان متخيل إن البطولة دي بعد عشرات السنين تبقى أغلى حدث رياضي على وجه الأرض. لكن استنى، كل حاجة بدأت تتغير لما اكتشفوا ان كرة القدم مش مجرد لعبة، دي منجم ذهب. في الستينيات والسبعينيات فجأة المباراة اللي كان بيتفرج عليها عشرات الآلاف في المدرجات بقى بيتابعها ملايين الناس في بيوتهم. وده كان معناه ايه؟ كان معناه حاجة واحدة بس، هي الإعلانات. الشركات بدأت تدرك إن التسعين دقيقة في كرة القدم ممكن تخلي ملايين البشر يشوفوا شعارها في نفس اللحظة. وهنا بدأت حقوق البث التلفزيوني تتحول إلى سلعة. القنوات دخلت في منافسة شرسة للحصول على حق إذاعة كأس العالم. كل نسخة السعر يزيد، وكلما زاد عدد المشاهدين زاد سعر الحقوق. وفجأة الفلوس بدأت تدخل على الفيفا وبشكل غير مسبوق. بعد ما كانت منظمة بتعتمد على اشتراكات الاتحادات والطموح بقت تعتمد على مصدر دخل واحد يساوي مليارات، وهي ببساطة حقوق البث. وبعدها جاء مصدر تاني هو الرعاة، شركات المشروبات، السيارات، البنوك، شركات التكنولوجيا، إلخ. كلهم كانوا مستعدين انهم يدفعوا ارقام خيالية مقابل ان اسمهم يرتبط باكبر بطولة كروية في العالم. وبدل ما تكون البطولة مجرد منافسة رياضية، اصبحت منصة اعلانية عالمية. ومع كل نسخة جديدة لكأس العالم كانت الارباح بتكبر، والسلطة تكبر، والنفوذ يكبر. لكن كلما زادت الاموال بدأت الاسئلة تظهر: مين اللي يقرر تروح الفلوس دي فين؟ ومين اللي يختار الدولة المستضيفة؟ وهل كل القرارات دي كانت فعلا رياضية، ولا الفلوس بقت لها رأي تاني؟ لما التحكيم بقى بطل القصة بتاعتنا في كرة القدم، المفروض الحكم هو رمز العدالة. التسعين دقيقة ومصير شعب كامل، والكلام الحلو اللي احنا بنقوله كل يوم، ومصير شعب كامل ممكن يتحدد بصفارة واحدة. لكن على مدار تاريخ كأس العالم في قرارات تحكيمية لحد النهاردة، بالأخص لحد من يومين ثلاثة كده، الناس مختلفين عليها. قرارات غيرت نتائج مباريات، وخرجت منتخبات، وحرمت لاعبين من تحقيق حلم عمرهم. الجماهير كانت دايما بتسأل سؤال: هل دي مجرد أخطاء بشرية، ولا في مشكلة أكبر من منظومة التحكيم نفسها؟ خد مثلا هدف فرانك في كأس العالم 2010 أمام ألمانيا. الكرة تجاوزت خط المرمى بوضوح الشمس، لكن الهدف لم يحتسب.
قرار واحد كان كفيل يغير مجرى المباريات، وبعدها بسنين الفيفا اعترفت ان كرة القدم تحتاج يا جماعة الى وسائل تكنولوجية تساعد الحكام، لانه والله كده مش فير. ومن هنا بدأت استخدام تقنية خط المرمى، ثم لاحقا تقنية الفار. لكن حتى مع وجود التكنولوجيا دي في مشكلة لم تختفي الاعتراضات. في كل بطولة تقريبا لازم تظهر لقطات تثير الجدل، جماهير بتشعر بالظلم، منتخبات ترى ان قرارات التحكيم حرمها من الاستمرار، وده فعلا موجود. واحد يطلع دلوقتي يقول لك طب هم هيستفادوا ايه لما منتخب مثلا مصر يطلع من البطولة؟ هقول لك لا، ده يستفيد ويستفيد ويستفيد. السؤال ما يتسألش كده. بدل ما تسأل السؤال بالشكل ده، ممكن تسأل السؤال بالشكل الصحيح الآخر، وهو ايه اللي هيستفادوه لو منتخب الأرجنتين فضل مكمل في البطولة؟ أصلا عايز أقول لك على حاجة، منتخب الأرجنتين سواء كان ضد مصر أو ضد غير مصر، ضد أي منتخب، كان هيحصل نفس اللي حصل ده. لأن انت في الأول وفي الآخر زي ما اتكلمنا الموضوع بقى عبارة عن بيزنس. على سبيل المثال خلينا أقولك إن في كأس العالم 2022 النهائي اللي كان ما بين فرنسا والأرجنتين، أكبر دخل الفيفا من دعاية وإعلانات ومشاهدات وإلخ في تاريخ الفيفا كان بسبب الماتش ده. فلما تيجي تقول لي الأيقونة اللي جمع لك الفلوس ايه، هتقول لي ميسي. طيب ليه طلع ميسي؟ هل مصر هتديني عدد الاعلانات او عدد الرعاة او عدد المشاهدات اللي منتخب الارجنتين جابتهولي؟ لا، خلاص بيزنس، انا عايز مصلحتي. فهارد لك منتخب مصر ونكسب منتخب الارجنتين علشان هو بيزنس. الفلوس لما دخلت الفساد دخل وراها. كل ما الفلوس بتزيد كان السؤال بيكبر، مين بيتحكم في المليارات دي؟ ومين بيختار الدولة اللي تستضيف كأس العالم؟ وهل فعلا كل القرارات اللي بتتاخد علشان مصلحة الكرة ولا حاجة تانية؟ ولا في حاجات بتحصل ورا الكواليس؟ السؤال ده او الاسئلة دي كلها احنا بنطرحها. السؤال ده فضل مجرد شك لحد سنة 2015 اللي حصل وقتها كان اكبر فضيحة في تاريخ الفيفا. ده طبعا غير الفضيحة اللي حصلت من يوم، عدد من كبار مسؤولي الاتحاد الدولي اتقبض عليهم وتوجه لهم تهمات بالرشوة وغسيل الأموال والفساد في قضايا هزت عالم كرة القدم كله. وفجأة الجماهير بدأت تشوف الصورة بشكل مختلف. الكلام ده من 2015. المنظمة اللي كانت بتتكلم عن النزاهة واللعب النظيف بقت هي نفسها متهمة بالفساد، والقصة موقفتش عند كده. استنى، ناس كتير بدأت تربط بين الفضايح دي وبين قرارات كانت طول السنين بتثير الجدل، زي اختيار بعض الدول لاستضافة كأس العالم، رغم ان ملفات دول تانية كانت في رأي كثيرين اقوى. وكل مرة كانت الفيفا بترد على كل حاجة تمت بالقوانين، كله بالقانون. لكن بالنسبة للجماهير الثقة كانت بدأت تتكسر، ولما الثقة بتضيع أي قرار بعد كده بيضيع، يبقى محل شك. ويمكن مش كل القرارات كانت غلط، ويمكن مش كل بطولة كان فيها فساد، لكن اللي حصل سنة 2015 خلى ملايين المشجعين يسألوا نفسهم السؤال ده: احنا بنتفرج على لعبة كورة ولا على بيزنس ضخم بيتحكم فيه أصحاب النفوذ؟ ومن ساعتها صورة الفيفا عمرها ما رجعت زي الأول، لأن كرة القدم الخسارة ممكن تتعوض الموسم اللي بعده، لكن خسارة ثقة الجماهير ممكن يفضل سنين. وخلينا نرجع تاني لمباراة مصر والأرجنتين. بعد نهاية اللقاء امتلأت مواقع التواصل الاجتماعي بمشجعين مصريين بيقولوا إن منتخبنا تعرض لظلم تحكيمي، وحصل. ناس اعترضت على بعض القرارات، وناس شافت إن في تدخلات كان المفروض الحكم يراجعها بشكل مختلف. أصل معلش يعني، لما عمو المعزة يجي يقولك انا شاكك في كوره، ممكن تروح تشوفها لي يا عمو الحكم في الفار، وعمو الحكم يسمع كلام عمو المعزة ويروح يشوفها له في الفار. طيب فير. لما اجي انا اقولك في جون المفروض نفس الكرة بتتكرر، الكرة روح شوف الكرة في الفار، يقولك نوت فير، مش هشوف لك كرة. انا مش هشوف لك الكرة ليه؟ انت مالك انت؟ ما وانا خليك تشوف الكرة. فهو في ظلم تحكيمي واضح. وفي المقابل كان في رأي تاني بيقول ان القرارات التحكيمية كانت صحيحة وان النتيجة طبيعية جدا يا جماعة.
وده طبعا جوهرة المشكلة. لما قرارات التحكيم تبقى مثارة للجدل بالشكل ده، ثقة الجماهير في المنظومة بتبدأ تهتز، لأن المشجع مش بيشوف مجرد صفارة حكم بتصفر وخلاص، هو بيشوف حلم منتخب كامل ممكن يضيع بسبب قرار واحد. وده اللي يخلي كل بطولة كبيرة تفتح نفس السؤال من جديد: هل منظومة التحكيم حاليا كفاية فعلا، ولا لسه في أخطاء ممكن تغير تاريخ منتخبات ولاعبين؟ لما تبص على كرة القدم النهاردة هتحس إن ال90 دقيقة اللي بتشوفهم دول آخر خطوة في رحلة طويلة جدا، رحلة يبدأها راعي وبتحكم فيها إعلان وتحددها عقود بالمليارات وتنتهي بمباراة بيتابعها مليارات البشر. السؤال بقى: هل الكرة اتغيرت؟ الإجابة أيوه، لكن مش بالضرورة لأن اللاعبين بقوا أسوأ، ولا لأن الجماهير بطلت تحب اللعبة. اتغيرت لأن حجم الفلوس اللي دخلها بقى أكبر من أي وقت فات. كل قرار وكل بطولة وكل إعلان وكل حق بس بقى ورا مصالح اقتصادية ضخمة. وده مش معناه ان كل ماتش متفصل، ولا معناه ان كل حكم فاسد، ولا ان كل بطولة فيها مؤامرة، لكن معناه ان اللعبة بقت صناعة عالمية، واي صناعة فيها مليارات هتفضل طول الوقت تحت ضغط المصالح. وده اللي خلى ناس كتير تحس ان كرة القدم اللي كانوا بيحبوها زمان اتغيرت. زمان كنا بنتفرج على الكورة علشان المتعة، دلوقتي بقينا بنتابع اخبار العقود والرعاة واسعار الانتقالات وقضايا الفساد اكتر من ان احنا بنتابع اللعبة نفسها. وفي النهاية ممكن تختلف مع الكلام ده، وممكن تشوف ان الفيفا لسه بتطور اللعبة وبتنظم اكبر بطولة في العالم، لا ده لو انت يعني موالي العام ومعزة. لكن حاجة واحدة محدش يقدر ينكرها: ان كرة القدم النهاردة ما بقتش مجرد لعبة، دي بقت صناعة بالمليارات الدولارات وصراع نفوذ وبزنس عالمي. والسؤال اللي هسيبهولك: لو رجع بيك الزمن 50 سنة، تفتكر الكرة كانت أجمل، ولا اللي احنا بنشوفه النهاردة هو التطور الطبيعي لأي لعبة ناجحة؟ اكتب رأيك في التعليقات، وشارك الفيديو مع أي حد بيعشق الكورة. يمكن نختلف في الآراء، لكن أكيد كلنا بنتفق على حاجة واحدة: إن عشق كرة القدم عمره ما هيقل حتى لو اللعبة نفسها اتغيرت. أشوفكم في فيديو جديد، سلام.